محبس الحجر مالته العقيق والرضوي، الصياغة مالته كلش حلو. العقيق هذا اللون الجوزي، والرضوي هذا اللون الفيروزي، مثل الفيروزي يجي اللون مالته ازرق. الشذره مالته تكون طولانيه مثل النوى مال التمر. شايفين النوى مال التمر طولانيه نفسها بالضبط. الصياغة مالته كلش حلو، والشذره مالته بارزة ومبينه من بعيد من تلبسيه بايدك، كلش حلو وكلش راقي. هذا الشذر العقيق، حجر مالته عقيق، والمحبس يجي من هنا كله ساده، بيه شغل كلش خفيف بالاطار مالته، بيجي كله ساده. المحافظات اللي يطلبون من عندي وما يعرفون حجم ايديكم، المحبس سوينا لكم اياه يتكبر يصغر، ما راح تحتارين. ايدش ناعمة ايدش خشنه راح تكبرين تصغرين، وهم بنفس الوقت يجي باحجام. يعني ايدش ناعمة حجم 7، ايدش وسط حجم 8، ايدك كبيرة حجم 9. هذا حجم 9، هذا حجم 8، هذا حجم 8. صياغة مالته كلش حلو، ومثل ما تشوفوه قبالكم، ويجيكم هيك بهالفيديو، يعني نفس بالفيديو يجيكم من تطلبوه. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الحجم مالته 8. اذا كانت ايدك 8، اذا كانت ايدك كبيرة تكبرينه لل9 يكبر، واذا كانت صغيرة تكبرينه لل7، وال7 هماتين. اذا كانت ايدك ناعمة تصغرينه لل6، واذا كانت شوي اكبر تكبرينه لل8، وال9 يكبر لل10 ولل8. مثل ما تشوفوا قبالكم، وتوصيل موجود بباب البيت. تقدرون تراسلوني على التيك توك او على الانستغرام او على الواتساب، موجود رقمي بال bio. متوفر عندي وبسعر كلش مناسب بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام.